اهلا وسهلا ومرحبا. عايز ايه؟ ماشي. ما دول كده بس؟ اه شكرا جدا. البس بس البريسلت جوه تدخل من هنا. ask you don't get. I think you need to speak up. طب وانا صوتي ممكن عالي برضه عشان كنت على صوتي. It's far from my area of interests. ECR او كلاود بروفايدر. مش بتسمح بتقدر تجنريت كونتنت ما كانش من احسن حاجات انا عملتها السنه اللي فاتت، او خد ال 10 سنين الكورس بتاع 10 سنين اللي فاتت دي مش متخصص بلانجوج غير اللي مكتوب فيه، فنقدر نعمل. اهلا وسهلا ومرحبا. النهارده كان يوم تحفه بامانه، واحنا لسه في نص اليوم، يعني دلوقتي احنا في بريك، بس هم هيكملوا مع حالهم وانا هاخد لفه هنا في الجامعه وكده، وهقول لكم يعني كل التفاصيل وكده. الدنيا لطيفه، الدنيا حلوه قوي فوق ما تتخيل. اي يو سي، انا مش قادر اتكلم تاني غير ان انا اقول انها اي يو سي، فبس. اول توك النهارده كانت الباشمهندسه ميرنا، كان هي جي ام في مايكروسوفت، شرحت لنا ازاي تبدا ستارت اب مع حالك، ازاي ان هي وصلت اصلا مايكروسوفت، ازاي وازاي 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 وازاي، وقالت حاجات جامده جدا. هحط لكم كام فيديو كده من اللي هي قالته. I think everyone in the room will agree with me that AI is really the defining technology of our time. And I look at all of you, and we are the generation that is bringing AI to the world, and that's huge. That's a huge responsibility. Ehna at Microsoft, as I said, we genuinely believe in diversity and inclusion. I think I'm not sure if you all know the actual mission of Microsoft, but our mission is to empower every person and every organization on the planet to achieve more. This mission in itself is a very inclusive mission. If we really want, as a company, to be able to empower every person on the planet, and that's a very tall order, we're talking about more than 7 billion people who have different abilities, different capabilities, different languages, different backgrounds, different needs. If we really want to do that, then we need to be an inclusive company. And I think we need to approach it with a lot of positivity, although there is a lot of negative hype around it as well. We need to look at how is that going to change the world around us, because AI is a breakthrough that is going to change how we experience the world, how we work, how we learn, and going to your question on how we work. And in the past few years, with the advent of COVID, I think remote work became a thing by default. There are so many studies that showed that actually employees' productivity increases a lot. بسم الله ما شاء الله عليها، يعني قالت لنا ازاي بقى تبدا مع حالك مع نفسك. قالت لنا 3 نصايح مش فاكرهم بصراحه، بس هحاول افتكرهم معاكم، مش هقص حاجه عشان براحتي. فيديو طول قشطه برضو. المهم قالت 3 حاجات مهمين. اول حاجه ان ما تصدقش الناس اللي حواليك اللي تقعد تقول لك مش هتعرف تعمل او مش هتبقى او بتقول لك جاست دو ات، يعني سكه ودغري اعمل وخلاص. وصلت ما وصلتش هتوصل، كده كده هتوصل ان شاء الله، بس تتاخر شويه. دي اول حاجه. تاني حاجه قالت يعني ان انا احوط نفسي بناس كويسين، احضر ايفنتات، اتعرف على ناس. النهارده الحمد لله اتعرفت على 3 ومعايا حد من الجامعه معايا، فكله زي الفل. ابني علاقات بمعنى اصح.
علاقات مهمة جدا. تالت حاجة بقى انك تحاول تمانج التايم بتاعك، تحاول تنظم وقتك على قد ما تقدر. استخدم كذا حاجة، ما ذكرتش نوع ابلكيشن معين او حاجة معينة، بس قلت لك انك تستخدم حاجة تنظم لك وقتك. تعرف هي يعني عندها 25 سنة اعتقد، وعندها 2 kids، عندها طفلين، وبتعرف تمانج وقتها. فدي اول توك. Quantum computing. So actually, just to motivate you at the beginning, so some of the news you may hear about in the news that China has teleported a qubit from Earth to a satellite. Shor's algorithm has put our current encryption methods at risk. Shor algorithm, for those who don't know, is a quantum computing algorithm. اوكي. طيب تصحى الصبح تعمل كوبايه شاي بتاعتك تقعد على المكتب، ايه بقى اللي هيحصل؟ هل هنفتح كده فيجوال ستوديو كود ولا اي بي ونبدا نكود؟ الاجابه لا. اللي بيحصل انه في حاجات كتيره جدا بتحصل قبل ما نبدا نحط كود، وحاجات كتيره جدا بتحصل بعدها كمان. So what typically happens before you start coding is that بيكون في discussions onboarding الحاجه اللي هعملها كود دي اصلا، صح؟ فانا محتاج اقعد مع مثلا التك ليد او مع البرودكت مانجر whoever is responsible of the task I'm going to work on، افهم منه هو ايه الريكوايرد اصلا. طب لو هي حاجه باك اند، ايه الاكسبكتد مثلا الليتنسيز؟ طب احنا ازاي هنتاكل الريكوايرمنت دي، نون فانكشن ريكوايرمنت دي او حتى فانكشن ريكوايرمنت؟ حلو. لو انا فرونت اند انجينير، طب هو انا هبتدي ابدا من فين؟ طب الاكسبيرينس كانت عامله ازاي قبل كده؟ يعني start asking questions to understand انت اصلا هتكود ايه. Alright, and then once you're done with the development and the code that you've written، بنعمل بقى حاجه اسمها الكود ريفيو، which means ان انا ببعت ريكوست للتيم بتاعي اقول لهم هاي يا جماعه انا شطوره، انا خلصت الكود بتاعي، بليز ابعتوا لي الفيدباك بتاعكم. How well did I do؟ مش بقى how well did I do، بس الفكره ان they gave me feedback regarding multiple things بقى. مثلا طب did you consider to do that part in a different way؟ في مثلا a better practice to do that، او مثلا this might break something else and so on. the other way around ممكن برضه you give feedback to your colleagues or your teammates على the code that they've done. فبرضه في certain etiquette that you have to follow to ensure that things are constructive. فيتكلم مثلا did you consider that؟ طب this might break something، it's not secure and so on and so forth. برضه حاجات بتعملها day to day as a software engineer ان يكون في meetings كتيره جدا unlike what you would typically expect. انت مش هتقعد سايلنت في مكتبك وبتشرب كوبايه الشاي ومعاك البطه الصفراء وعمال تكلمها. الموضوع اكتر من كده. في ميتنجز كتير. مبدئيا بنصحى الصبح في الستاند اب ميتنج، ندخل كلنا نقول هاي انا خلصت التاسكس الفلانيه او عملت دي ابديتس بتاعتي وانا هكمل شغل على 1 2 3 وهي دي ديبندنسيز او بلوكرز اللي انا بواجهها دلوقتي. You communicate as much as you can about your current status عشان you make sure انه في الاخر everything is adding up وان احنا ماشيين على التايم لاين اللي is expected for the release اللي مثلا اخر الشهر او كمان شهرين او whatever.